برج العذراء. تمام. وله من برج العذراء، البرج اللي دايما عايش طفولة جوانية مش عايز حد يقول له انت غلط. ما بيتأسفش خالص. ولو اتأسف كده بالعافيه. بالعافيه، هو غلطان وعارف ان هو غلطان، بس دايما عامل جواه طفل صغير عايز يقدمه، دايما يقول له ما تزعلش يا حبيبي، انت احنا غلطانين لك يا حبيبي. لا طبعا، برج العذراء تتعاملي معاه لازم ان انت تعرفيه غلط قلته له، وفي نفس الوقت لما خلصت غلطه تتجاهليه. قولي اللي جواكي والشحنه اللي جواكي، وبعد كده تتجاهليه. هتلاقيه لوحده عرف غلطه، بس هو في نفس الوقت ما تحسوش انت سن رد. لا، ممكن يقعد يوم واتنين وتلاقيه في الاخر خالص جاي ان هو ما تعاتبهوش في اللي انت قلتيه. يكلمك بس مش عايز. هو برج العذراء من الابراج المتقلبه شويه، متقلب، عشان كده لازم يتجاهل. لازم تديله اللي انت جواكي، ما تعرفوش ان انت مش زعلانه، لازم تعرفي ان انت زعلانه. لازم تعرفي ان هو دايما بيعمل نفسه مش واخد باله. هو انت زعلانه يا عم، لازم تعرفيه ان انت زعلانه عشان انت فيك كذا وكذا. بيعمل الغلط ويعمل نفسه ان هو مش غلطان. بيحاول يحرق دم اللي قدامه ويعمل نفسه في نفس الوقت انا ما غلطتش. وده غلط عن غلط. وبيتغير فعلا؟ طبعا. هو بعد كده بيتغير في ايه بقى؟ بيحس اللي قدامه خلاص عرفه وفهمه وعارف ان انت بتغلط فيه او انت بتعمل كذا بقى، بيحاول يخف بقى. يحاول ان هو يقول لنفسه لا انا هعمل في نفسي كده ليه؟ طيب.